وينو صاحب الرازق؟ خير على الصباح. وينو صخر افندي؟ مع بنا ضرب على صدره وقال بده يحلها، والله مفكريننا اولاد وعم تتسلوا فينا. اطمن، الموضوع انحل، ونحن ناطرين نزار ليجي ويحكي مع هالناس. انطر يا كديش تينبت الحشيش. ما تطول لسانك ولا؟ ليك معكم ساعة، وإلا أنا وهالمعترين رايحين على باب بيته نطالب بحقوقنا، واللي بيحب يطالب بحقوقه بإيده يشرف معنا. يا طيبين، كل واحد يغير ثيابه ويحمل بإيده سطل لبن. أني ناطركم برا. فراس، الجماعة وصلوا وهيئتهم مجمعين منيح، شو بدك ايانا نعمل؟ شباب اسمعوني منيح، ممنوع يصير ضربة كف. شو بدك ايانا نسكت لهم؟ شو بدك انا شو بدي؟ مين اللي عم اقول لك عليه؟ شباب لجوا. يا جماعة الخير اسمعوني منيح، هذا البيت صار لكم اليوم تعيشكم، وصبرنا خلص، واكل اولادكم خلص، واكيد مطبخكم كله معبى اكل. واقف، نزلني هون. أخش ليتي شو حلوة. اللي بيعمل هيك لوحة هيدا أكيد شخص حساس ورومانتيك. ليك شو حلوة. شباب الحرس بدهم فرق ديني. تصرف. حرس! وينكم ولا؟ بلشت تحلى. شمين يفهم لي راسي. فلي من هون ما في قبل ما ناخد كل حقوقنا، واللي بده يصير يصير. ولا انت قد لكبت هاللبنات ولا؟ اقسم باللي جابك على هالكوكب لو ما كنت واقف على باب بيتنا لكنت كومتك بأرضك. علم صاخر ما تغلط. خراس خراس وسد نيعك ولا؟ يا جماعة انتو اهلي وناسي، هذا الولد ناوي على شر، عم بيعربش على ظهوركم وكتافكم، بده يفرق بيناتنا. المعلم صخر قدم لكم حل، والحل قدامكم. لو قدر يعمل أكثر ما كانش قصر. فكروا منيح. ديروا بالكم، شم ريحة ما لها حلوة. لكلكم عين تحكوا، جوعتونا جوعتونا. يخرب بيتك عشوي بتبج، إذا بقطعك من البوابة ما بتخلص معك المرايا. حلو كتير، صرتوا تحاسبوا الناس على أوزانها؟ خلاص ولك، نحن ما بنحاسب الناس على أوزانها، أنا عم حاسبك على وزن عقلك. أنا إلي حق مثلي مثل هالناس وبدي آخده. احكي عن حالك وحاج عامل لي فيها محامي ولا حاج عم تعبي براس الناس، أحسن ما فجر لك هالراس. إيه حقك، صارت كلمة الحق بتزعل هلا. لسه بيقول لي حق، لسه بيقول لي حق، لخدوه من وشي أحسن ما شقوا نصين. صخر طولي بالك خلاص. رجعي على البيت امي. بعد. بوس ايدك ورجلك، رجعي على البيت. قلت لك بعد يا صخر. خالتي ام جبل، نحن ممنونين انك طليتي علينا، صرنا زمان بنقول ابعتوا لنا حدا اذا حكيناه يفهم علينا ويقولوا له قرار. افتح البوابة يا فراس، نحن بحياتنا ما كان في بواب بيناتنا. اللبن المكبوب هذا رزقكم ورزقي ورزق أولادكم وأولادي. المعمل نحن بنيناه سوا، ايدي بايدكم. انا تعبت وعرقت ونخيت وحملت مثلي مثلكم. يا رهاف، نحن ما اكلنا من نفس الصحن. بعرف يا خالتي، بس والله الحاجة صعبة وعنا مسؤوليات. مزبوط، انت عندك مسؤولية عيلتك وانا عندي مسؤولية عيلتي وعيلتك وعيلته وعيالكم كلكم. بس انتو كيف بتسمحوا لهيك مخلوق ينسيكم الخبز والملح يلي اكلناه سوا؟ لك هذا يلي عم يحكي باسمكم قيمته من قيمة هالعتبة. شغلته بس انه يفصل بيننا وبينكم. يا فراس، خلي الناس تفوت لجوا مشان نسمعه. تفضلوا، شو ناطرين؟ خذوا لبناتكم واعملون عيران. امي، امي، جاد على روحك يا كلب. اثبات. جبل. فراج. فرج يا خيي. قلت لك اثبات. ايوه. بيناتنا، ما كان في بواب بيناتنا. اللبن المكبوب هذا رزقكم ورزقي ورزق أولادكم وأولادي. المعمل نحن بنيناه سوا، إيدي بإيدكم. أنا تعبت وعرقت ونخيت وحملت مثلي مثلكم. يا رهاف، نحن ما أكلنا من نفس الصحن. بعرف يا خالتي، بس والله الحاجة صعبة وعنا مسؤوليات. أنت عندك مسؤولية عيلتي، وأنا عندي مسؤولية عيلتي وعيلتي وعيلته وعيالكم كلكم. بس انتوا كيف بتسمحوا لهيك مخلوق ينسيكم الخبز والملح يلي اكلناه سوا؟ لك هذا يلي عم يحكي باسمكم قيمته من قيمة هالعتبة. شغلته بس انه يفصل بيننا وبينكم. يا فراس، خلي الناس تفوت لجوا مشان تسمعوا. تفضلوا، شو ناطرين؟ خذوا لبناتكم وابلون عيران. امي، جاد روحك يا كلب. بات. جبل جبل جبل. براي. براي يا خيي. الله يجيرك يا أمي. تعي ريحي، هاتي كباية مية أم علي. إذا ما نام الله لا يسامح يلي بده يفيقني منه، حتى لو بدي ضل نايمة ليوم القيامة ما نام. بعيد عن الشر يا أمي، يا ست الدنيا أنت. يا منى، يا منى، هذا أخوك يا أمي، هذا أخوك. يا حبيبي، يا ريحتك، يا ريحتك. خلصنا بقى، عايشين هم وغم وكأننا مالنا بفرحة. يلا شباب سمعونا الدبك. صوت رصاص جاي من صوب بيت شيخ الجبل. انت اكيد فهمت زعرانك ما يزيدوها؟ من ناحيتي جربت، بس مني اكيد فهمه. موقف؟ معركة. افتح لي، افتح لي، الله يخليك افتح لي. لك هيدا برهان، شو صاير فيه؟ افتح لي. بكفي بكفي، كل واحد على شغله. خلينا نتركهم لحالهم. طبيت صرت لك. وبعدين؟ قلت لهم خذون واعملون لبن عيران. وبعدين؟ طبوا اللبنات حد ام جبل. إيه؟ فجأة يطلع لي جبل. ايه؟ فجأة؟ ايه فجأة، وبيلبسني سطل اللبن براسي وبيكبس لي اياه وبيقول لي على البيت واليمن. بتعرف لو معي واحد بس من هون كان تغير كل شيء، كتروا علي اولاد الحرام. انت مأكد انه هيدا جبل؟ ايه هو بشحمه وبلحمه، هو اللي شالني من ايدين العالم. منيح منيح اللي طلعت شقفة وحدة وانقضت بسطل اللبن على هالراس وما طار من محله. ما انا لو عرفان جبل حيطلع لي ما كنت هوبت صوب البيت. لا لا لا، سد رموزك. خليل، خدوا على المطبخ شربوا عصير الورد، هلا حضرتهم طازة، بركي بيروق شوي. قوم قوم. لحظة لو سمحتي. يا ريت تقبلي مني هدول. لا لا، اعتبريهم من اختك. حرك. Our partner is already on the ground, handling all the preparation as promised. Mr. Zaidan will provide you with all the details that I'm not authorized to discuss, and he's ready to receive you. Go ahead. ألو. ستنا، البضاعة صاروا بالحفظ والصون. بتحب زقف لك؟ لا ما في داعي، بس حابب خبرك انه اللي كانوا اخذين البضاعة منهم شوية مشلحين، هاو طفار منظمين ووراهن راس كبير، ومنه حيلا راس. يعني بدكم تديروا بالكم. بتصور انك مغلط بالحديث شاهين. انت اللي لازم تدير بالك. اذا بدك تلعب معهم تلعب على حسابك، من دون ما لعبك يأثر على مصالحنا. مفهوم؟ نهارك سعيد. شو بون هاو عم يوزعوا حلو على العالم؟ بدها تكون حلت قصة المعمل. تفضل. ألف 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 مبروك. الله يبارك فيكم. تفضل. لا مشكور، بحبوش. ولو بدك تزعل المعلم جبل منا، أي حلوان رجعته؟ معلم جبل رجع؟ ايه الحمد لله. ألف الحمد لله على السلامة. شو كنا ناطرين هالخبرية يا أبو علي؟ الله يسلمك يا مختار. والله الهيبة فقدت له. ايه وهو فقد لها كمان. طمني يا مختار، شو عاد صار بموضوعنا؟ هيدا محمد مراد كان عايش بالهيبة، وكان يشتغل هون، وكان مستأجر بيت فيها كمان، بس فجأة انقطعت أخباره واختفى بنفس تاريخ الوفاة يلي خبرتني عنه. اف، القصة كبيرة. القصة ما خلصتش هون يا أبو علي، لك طلع في إله أخت اسمها ندى، بس إن شاء الله تكون بعدها عايشة. يا لطيف شو اشتقت لك يا أخي. قلت لك لمتنا قريبة. لو بعرف قريبة لهي الدرجة ما كنت وديت غازي على المدرسة، كنت خليته لحتى يشوف خاله. ليش أنا وين رايح؟ ليكني هون، أنت بس كمشيني يا للفصعون هذا. الله لا يحرمنا منك. ما بدي أوصيكي، ديري لبالك على شاهين كتير منيح، وتحملي واصبري كرمالكن وكرمالي. حسيتك كأنه قلت لي شيء على التليفون ما بدك تقوله. فرج، كان في مشكلة صغيرة مع جماعة بخصوني، وانجبرت إني أتدخل من بعيد لحتى حلها. شاهين حس إنه إلي إيد فيها، ما كان مبسوط، مشان هيك عم قلك ديري لي بالك. خير، يلا بخاطرك. طلي بخير.